الامتحان راح يبدي بعد 3، 2، 1. قلبوا الاوراق. امتحان حساب؟ وانا عبالي امتحان فرنسي، وانا بارحه كله جي مو بسكولي bonjour حياتي، شلونك؟ صباح الخير استاذ. مع السلامة استاذ. استاذ، سؤال واحد، ممكن اكمل الامتحان بالحمام؟ لا؟ Okay. سبحان الله، استوني بالممر استاذ، هذا الجواب اعرفه، ما الباب بيها خلل، بس الطب بيها تتبخر الافكار، تتبخر. الو، يا هلا بمحمد، شلونك؟ شو اخبارك حبيبي؟ لحظة استاذ، لحظة واحدة بس. شو اخبارك حبيبي؟ عشان نسمع صوتك. لحظه، عيب، الولد ده يخابر. شو اخبارك حبيبي؟ امورك؟ مشتاقين لك. مستحيل، يلا جاي حياة. استاذ، استاذ، انا راسب راسب، خلي على الاقل اكل شوي عشان معدتي، يعني هم راسب وهم ما اكل، ايش طلعت هاي؟ استاذ، ايدي انكسرت، ما اقدر. يلا راح البيت. كلكم افتهمتوا السؤال؟ مصطفى اشترى ثلاث برتقالات، يريد يسوي عصير برتقال، كل برتقالة 20% أكبر من الأولى. كم سنتيلتر مصطفى راح يشرب من هذا عصير برتقال، بما انه هو ماكل ربع الاولى والقلاص اللي دي يصب بيه مزروف 20 ملم؟ يعني مصطفى الا اليوم يشتهي عصير برتقال. لا، هو صار شجاع، صار بطل، يريد هو يعصره. اوي فدوى اروح للرقه. استاذ، لا، دا اعطيك سيلفي، مو امي راح تقتلني بعدين، انا راح ارسب، فردت الذكرى انه وجهي شلون كان قبل. اي استاذ، ليش ما بديت بالاسئلة السهله؟ مثلا شلون كان يومك؟ حلو، يومي كان حلو. استاذ، من اول متوسطه لحد اليوم ندور على X، ايش طلعت هاي؟ يعني X بلكت واحد من عندكم يلقاه يا اخوان. يعني هذا X اذا انا اضيع يدور علي؟ تعال يوميا من الصبح لليل تدور على X، من هو هذا X؟ شو يريد؟ هذا X متيه؟ وانا ما صر منذ. استاذ، احنا يعني ليش نمتحن؟ شنو فكرة الامتحان؟ استاذ، احنا كلنا بشر. استاذ، احنا ليش يعني ناس ياخذون شهادة وناس ما ياخذون شهادة واكو فروقات بين الاثنين؟ استاذ، احنا بالنهاية طعم البيبسي نفسه. استاذ، عندي سؤال. استاذ، شلون جتك الموهبة انه تصير معلم ومدرس؟ اسكت؟ Okay. استاذ، جدتي بالمستشفى، ما اعتقد راح اقدر اكمل الامتحان، ممكن اروح اشوفها؟ شلون؟ كل سنة نفس العذر؟ استاذ، هي بيدي؟ انا كل ما اقعد بامتحانك تصير بيها جلطة خطية. استاذ، نقطة واحدة، الله يخليك، هي بس نقطة واحدة، روح جدك، والله الله يخليك. استاذ، السنة كلها احنا نجاوب على الاسئلة، هالمرة نريد نشوفك اذا انت تقدر تجاوب على الاسئلة. يلا والله، سؤال 3، يلا. ها ها، وترزل بينا السنة كلها. ها استاذ؟ لا، مو انا من النوع افكاري تتطاير، فاريد هيك مثل الاكبسها فوقي حتى ما تروح. استاذ، استاذ، في مولع. إني خيرتك فاختاري. ها استاذ؟ لا، مو امي قبل ما اجي الامتحان قالت لي انتبه من الاسئله، فدا انتبه. استاذ، شنو تقصد تاريخ اليوم؟ هاي يعني تاريخ اليوم، okay. كم لتر يوجد في 1 متر مكعب؟